مرحبا بكم اخواتاتي في قناتكم قناة نونا فاشن. ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وباحسن حال. خواتاتي اليوم جبت لكم احدث موديلات قنادر الاعراس والمناسبات، قنادر بزاف هايلين، نتمنى ينالوا اعجابكم. الوانهم روعه تحفة، تصاميم عصرية تناسب اذواقكم، موديلات هايلين خواتاتي بزاف هايلين، نتمنى ينالوا اعجابكم. شوفوا هذا الموديل شحال باهي، لونه يهبل، شوفوا كيفاش متحوف ومخيط بزاف هايل تصميم هذا الموديل خواتاتي، نتمنى ينال اعجابكم. شوفوا هذا الموديل ثاني بزاف باهي روعه، couleur يهبل. من هذا الموديل يجي في البال بزاف هايل، شوف كيفاش جاي روعه متحوف، يخص المناسبات والأعراس الجزائرية بزاف هايل خواتاتي الموديل هذا. même هذا ثاني هذا باهي جاي simple، موديل روعة. même هذا موديل ثاني تحفة، شوف كيفاش جاي يهبل متحوف أنيق simple يهبل، شوف كيفاش جاي، نتمنى ينال اعجابكم. même هذا الموديل ثاني هايل روعة، شوفوا جاي في ال rose وجاي simple، موديل تحفة، نتمنى ينال اعجابكم. même هذا ثاني باهي روعة خواتاتي هذا الموديل، نتمنى ينال اعجابكم. موديلات هايلة، تصاميم عصرية تناسب اذواقكم، احدث موديلات. même هذا ثاني باهي هبل، لونه أنيق و simple هبل. شوفوا هذا اللي جاي في ال bleu ثاني تحفة، موديل هايل. خواتاتي شاهدوا الفيديو للأخير، نتمنى هذا الموديلات ينال إعجابكم. وإذا أعجبكم الفيديو اعملوا like واشتركوا في القناة ليصلكم كل جديد، ونتمنى لكم فرجة ممتعة، وإلى فيديو آخر إن شاء الله. إلى اللقاء.